بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. نستمر في سلسلة التمارين اللي خاصين بالفيشي، وفي التمرين تاعت اليوم ان شاء الله عندي ان فيشي اونطري فيه واحد لو تكست والغرض انني نقلب على واحد لو مو شحال مرة تكرر في داك لو تكست. مثلا Java est facile, pour maîtriser Java il faut de la pratique, suivez ce cours Java et vous serez des programmeurs Java en peu de temps. راني ما كنزعجش الدارجة المغربية هي ما كنكذبش ما كنزيدش فيه. اذا اللومو اللي باغي نقلب عليه شحال كيتكرر مرة هو لومو جافا. نقلب شحال كيتكرر جافا في هاد لو تكست هذا. اذا نحتاج نقرا من ان فيشي، دونك غنستعمل لا كلاس سكانر. اذا سكانر سكان ايكالا نيو سكانر. هنا غندير فيشي ونحتاج نكري ان فيشي. غندير فايل فيشي ايكالا نيو فايل وندير هنا لو شومان ديال الفيشي كنقلب عليه فايل اف ماجيسكول وندير هنا لو شومان ديال الفيشي كنقلب عليه وراه هو هاد اونطري بوان تي اكس تي عندي في الدوسي ديالي. دونك اونطري بوان تي اكس تي فيرغول alt اونطري امبورتي فايل alt اونطري امبورتي سكانر. مزيان. ودابا لا بوكل وايل اللي غتبقى تقلب في لو فيشي. دونك وايل نستعمل لوبجي سكان بوان وهنا نستعمل اون ميثود جديده اللي هي هاز نيكست. هاز نيكست يعني محد الفيشي ديالي باقي فيه دي شين دو كاركتير. هاد هاز نيكست هادي سي اون ميثود كتقلب واش باقي ان مو هاز نيكست كتعطينا ان مو. هاز نيكست لاين كتشوف السطر كامل. هاز نيكست كدوز عليهم كلمه بكلمه. مزيان. اذا محد الفيشي ديالي باقي فيه شي كلمه اش بغيتو يدخل يدير، بغيتو يدخل ويجرب واش ديك الكلمه كتساوي جافا. اذا اول حاجه خصني نخزن ديك الكلمه في اون فاريابل. فعندي سترينغ ونسميه مو ايكالا سكان ونستعمل لا ميثود نيكست. علاش؟ لان لا ميثود نيكست كتاخد ان مو كلمه بكلمه. اذا كناخذو من الفيشي كلمه بكلمه ونخزنوهم في هاد لا فاريابل مو هنايا. ايوا دابا فين ما نخزن في مو شي كلمه بغيت نتيستيها واش كتساوي جافا، غنستعملوا واحد لا ميثود فايتين تكلمنا عليها فاش هضرنا على لا كلاس سترينغ. كاين واحد الفيديو خاص بلا كلاس سترينغ ولا ميثود اللي كاينين فيها. فغندير مو بوين ايكوالز هي هادي لا ميثود اللي غنخدم بها. ايكوالز يعني الا كان مو كيساوي جافا. فغندير اف نحل القوس ونسدو هنايا. يعني كنقول اذا كان الكلمه اللي كندوزو عليها في الفيشي كلمه بكلمه الا كانت كتساوي جافا فشنو بغيتو يدير؟ بغيتو يحسبها ليا. ايوا خصني نكري واحد الكونتور هنايا. دونك غنجيب لا بوكل وايل ونكري ان كونتور اللي فيه غنخزن شحال من مره ذكرت هاد الكلمه جافا. دونك غيبدا الكونتور من الزيرو واذا لقاها الكلمه كتساوي جافا الكونتور خصو يتزاد فيه. فغندير كونتور بليس غيتانكريمونطا بواحد. اذا اش غدير هاد البوكل ديالي هادي؟ غيدخل يتيستي واش باقي شي كلمه في الفيشي ديالي. لقاه باقي كيخزن ديك الكلمه باستعمال هاد لا ميثود نيكست فهاد لا فاريابل مو ويدخل يتيستي واش داك لو مو كيساوي جافا. لقاه كيساوي جافا كيزيد ليا واحد في الكونتور ويعاود يدور في البوكل حتى ما بقاش هاد الكونديسيون متحققه. يعني حتى ما تبقى لنا حتى كلمه في الفيشي ديالنا. مزيان. فغيخرج برا البوكل وايل ويافيشي ليا شحال من مره تكررت هاد الكلمه جافا. اذا غندير سيستم بوان اوت بوان برينت الان باش نافيشي في لا كونسول وغندير ليه لو مو جافا سو ريبيت ونكونكاتيني مع كونتور ونكونكاتيني فوا. يعني لو مو جافا كيتعاود كدا مره دون لو فيشي. دابا عاوتاني خصنا نجريو هاد ليغور المحتمله. فغنزل الكود كامل كيما درنا في الفيديو اللي داز وغندير كونترول اسباس ونمشي لتراي نقلب على تراي كومسا. انا فهو كيخشي لي كود كامل في تراي وفايل نوت فاوند اكسبشن ونسمي لوبجي ديالي هنايا نسميه او وندخل وسط الكاتش وندير او بوين برينت ستاك تريس. طيب هاكا نكونو سالينا البروغرام ديالنا.
نورمالمون الفيشي اونطري شحال فيه جافا مرة؟ كاينة وحدة هنا، جوج هنا، 3 هنا، 4 هنايا. إذا نخدم البروغرام ديالي كتلاحظوا لو مو جافا سو ريبيت 4 فوا دون لو فيشي. إذا سا مارش. إلا بغيت نبدل الكلمة اللي كنقلب عليها فغنجي هنايا مثلا نشوف شي كلمة كتعاود، كور مثلا، كلمة كور، كونترول سي، نجي هنا كونترول في. شحال كتعاود مرة كور؟ كتعاود مرة وحدة. نخدم البروغرام لو مو، الوغ هنا جافا مخصنيش نخليها جافا، لو مو كور، نخدم le mot court se répète une fois dans le fichier. Le mot court يلا كاين مرة وحدة. alors je cherche un mot ما كاينش كاع في الفيشي. انا مثلا هنا foot، هنا foot. le mot foot se répète 0 fois dans le fichier. ça veut dire qu'il n'existe pas dans le fichier. مزيان. alors دابا غنزيدو واحد المسألة. إلا بغيت هاد لو مو نعطي ليوتيزاتور هو يدخل لو مو اللي بغا يقلب عليه في لو فيشي. إذا غنجي هنا برا وغنكري اون فاريابل دو تيب chaîne de caractères string وندير مو chercher، لو مو اللي كنقلب عليه، وغنحتاج نقرا من لا كونسول، فغنحتاج ان اوبجي سكان. فغنكوبي هادي نحطها هنا، ولكن هنا ما غنقراش قلنا الفيشي، فغنقرا من لا كونسول، فكنستعملو سيستيم بوان ان. هادشي اللي كنا كنديرو في شحال هادي، وخصني نبدل لو نون ديال الفيشي، فنسميه سكانر 2. مزيان. نجي هنا ونعطي ان ميساج لليوتيزاتور باش يدخل لو مو اللي كيقلب عليه، فغادي سيستيم بوان اوت بوان برينت ln entrez le mot que vous cherchez. وخصو يقرا مو chercher، غنخزن فيه داكشي اللي غيدخل، فغنستعمل لوبجي سكان 2 بوان نيكست. لا ميثود نيكست قلنا هي اللي كتاخد ليا ان مو. اذا غيشد لو مو اللي غيدخل ليه ليوتيزاتور وغيخزنو في هذا مو شيرشي باستعمال سكانر، هاد لوبجي سكانر الثاني اللي كرينا. مزيان. ايوا وفاش يجي هنا غيقارن واش لو مو كيساوي لو مو اللي كنقلبوا عليه. اذا هنا مبقاش فوت، هنا غيولي مو شيرشي، غندير مو شيرشي. ايوا هنا ما غيبقاش عاوتاني فوت، فخصني هنا نكونكاتيني. دونك غندير هنا كيومي، ندير هنا كيومي، نكونكاتيني هنا مع مو شيرشي. واحد شويه د ليسباس، ندير اونطر هنا باش يبان لكم كلشي. الوغ اش كنقول هنا؟ كنقول ليه لو مو اللي كتقلب عليه اللي غيدخل ليوتيزاتور سو ريبيت كدا مره دون لو فيشي. دونك لافيشاج راه غيتبدل واحد شويه لان ولينا دابا كنقلبو على ان مو غيدخل ليوتيزاتور. دونك نخدم البروغرام دابا، ها هو كيتسناني ندخل ليه لو مو اللي كنقلب عليه. الا دخلت ليه جافا عاوتاني اونطري لو مو جافا سو ريبيت 4 فوا دون لو فيشي، هو داكشي اللي كان. نعاود نخدم البروغرام، ندخل لو مو فوت اونطري لو مو فوت سو ريبيت 0 فوا دون لو فيشي. نعاود نخدم ندخل لو مو ما كنزعدش اونطري لو مو ما كنزعدش سو ريبيت اون سول فوا دون لو فيشي. اذا البروغرام ديالنا كيدير داكشي اللي بغينا منه، كنقلبوا على ان مو دون ان فيشي. الوغ هذا سي ان بروغرام اوتيل مفيد بزاف، لان يمكن يكون عندك ان فيشي كبير بزاف وبغيت تقلب على واحد الكلمه واحده كاينه فيه، فالطريقه كتسهل عليك الخدمه. مزيان. دونك نعاود دابا ندوزو بالخف نشرح المسائل باش لا بقى شي حاجه ما واضحاش توضح ان شاء الله. كرينا ان فيشي وعطيناه لو شومان ديال الفيشي اللي غنقلب فيه، لان دابا كاين غير لا ليكتور، واستعملت لوبجي سكانر باش نقرا من لو فيشي، واستعملت لوبجي سكانر باش نقرا من لا كونسول، لان اليوتيزاتور هو اللي يدخل لو مو اللي كيقلب عليه. الا غنقرا من لا كونسول كتلاحظوا لا ديفيرونس هنايا، كتستعمل لوبجي سكانر باش نقرا من ان فيشي فكندخل ليه لو نون ديال الفيشي، ولا بغيت نستعملو باش نقرا من لا كونسول كنستعمل سيستيم بوان ان. مزيان. وكرينا ان كونتور باش نخزن فيه شحال مره تعاود داك الكلمه اللي كنقلبوا عليها، وكرينا اون فاريابل تيب شين دو كاركتير باش نخزن فيها داك لو مو اللي غيدخل ليوتيزاتور، لو مو اللي كنقلبوا عليه. قلت ليوتيزاتور يدخل ان مو، خزنت داك لو مو اللي دخل في لا فاريابل مو شيرشي باستعمال لوبجي سكان اللي كرييت، ودخلت وسط لا بوكل واستعملت هنا اون ميثود هاز نيكست. الو هاز نيكست كدوز على الفيشي مو باغ مو، كلمه. اذا ما حد باقي شي كلمه في الفيشي هاد الكونديسيون باقا متحققه كيدخل
باستعمال لا ميثود نيكست كياخد ديك الكلمه ويخزنها في لا فاريابل مو ويدخل يتيستي الا كان داك لو مو في الفيشي كيساوي لو مو اللي كنقلبوا عليه فالكونتور خص يزاد فيه واحد لان لقينا اون اوكيرونس ديال داك لو مو لقينا واحد المرات تكرر داك لو مو فالكونتور خصو يتزاد فيه وخرج برا البوكل تا تسالي من الفيشي خرج برا البوكل وافيشي ليا شحال مره تكرر داك لو مو. كنتمنى الاكزرسيس يكون واضح ونشوفكم ان شاء الله في الاكزرسيس الجاي وما تنساوش تابوناو وتبارطاجيو جيم والسلام عليكم ورحمه الله.